السلام عليكم. إذا مرحبا بالطلبة في فيديو جديد من دروس ديال الرياضيات لاجير. سمحوا لي هاد الأيام كنت مشغول مع الإلكتروستاتيك اللي شفتو ومع البكالوريا. إذا اليوم إن شاء الله غادي نحاول ندير التتمة ديال ليسباس فيكتوريال، وغادي نشوفو دابا شنو هي لا فامي ليي و لا فامي ليبر. الوغ قبل داكشي غندير واحد الغابيل غير بلي كومبينيزون لينيير. الوغ مثلا غير باش نديرو تذكير بها غادي ناخد ان اسباس فيكتوريال. مثلا ندير هذا هو ليسباس فيكتوريال، غادي نسميه او. فوالا او شنو هو او؟ ان كا اسباس فيكتوريال. مزيان. غادي ناخد واحد لي زيليمون ديال او دي فيكتور، باسكو لي زيليمون حنا شنو قلنا؟ لي زيليمون ديال او كيتسماو دي فيكتور، و لي زيليمون ديال كا كيتسماو دي سكالار. Alors, خديت واحد الفيكتور x1 فيكتور x2 اتسيتيرا حتى الفيكتور xn، وغادي ناخد واحد ليليمون مثلا غنسميه x كي ابارتيان حتى هو لونسومبل او ديال لونسومبل. الوغ الا كان x كيتكتب على هاد لا فورم هادي، لا سوم ديال لامدا اي اكس اي افيك اي de 1 مثلا jusqu'à حتى ل n. إذا كان x كيتكتب على هاد الشكل هذا، ça veut dire égal à quoi؟ هو lambda 1 x1 يعني شكل لا سوم lambda 2 x2 plus lambda n xn avec lambda 1 lambda 2 jusqu'à lambda n هادو des scalaires qui appartiennent à k. x1 x2 jusqu'à xn ce sont des vecteurs ديال l'ensemble E. Alors, في هاد الحالة هادي كنقولو بلي x est une combinaison linéaire ديال هاد لي فيكتور هادو، ça veut dire ديال x1 x2 jusqu'à xn. دونك هادي هي لا combinaison linéaire. Alors, puisque إلا كان x كيتكتب بهاد لا فاصون هادي، alors je dis بلي x هو لا combinaison linéaire ديال x1 x2 jusqu'à xn. ناخدو مثلا اكزومبل، غير مثال باش نفهمو هاد يعني لا combinaison linéaire. مثلا إلا خديت ار كاري، حنا ديجا كنا تعرفنا في الفيديو الأولى بلي لونسومبل ار كاري إي ان ار اسباس فيكتوريال. صافي. إلا تفكرتو لا لوا انترن، شكون هو لا لوا انترن؟ مثلا إلا خديت واحد الفيكتور اكس ايكغيك كتسمى ان فيكتور من ار كاري، هادي هي الفيكتور الأولى بلس الفيكتور الثانية. الوغ شنو كتعطيني؟ هذا شنو سميتو؟ لا لوا انترن. هذا هو لوا انترن. طبعا الحال كاين لا لوا انترن، كاين حتى لا لوا اكسترن. الوغ شنو كندير؟ اكس بلس اكس بريم يكغيك بلس يكغيك بريم، هذا هو لا لوا انترن. الا شفنا لا لوا اكسترن لا لوا اكسترن كندير بحال لا مولتيبليكاسيون، غادي ناخد ان اليمون ديال ار، واحد العنصر كينتمي لار مثلا نسميه لوندا، وغادي ناخد واحد الفيكتور كنتمي لار كاري اللي هي اكس يكغيك. الوغ شنو كتعطيني الريزولتا؟ كتعطيني لامدا اكس لامدا يكغيك. دونك هذا لا لوا انترن ولا لوا اكسترن اللي كاين في ار كاري. الوغ غادي ناخد واحد الفيكتور بور اكزومبل، الا خديت الفيكتور 1 4 وغادي ناخد مثلا جو سيبوز، حنا غنفترض بلي الفيكتور واحد 4 كتكتب على شكل مثلا لامدا، ممكن ندير 2 5 باغ اكزومبل، اختاريت 2 5 ومثلا 0 2. غادي نشوف واش يمكن لي نلقى هاد لامدا ويمكن لي نلقى افيك لامدا ايمو ابارتيان ا ار، هادو كيتسماو دي سكالار. بطبيعة الحال باعتماد على هاد الخاصيات، بطبيعة الحال جوج في لامدا زائد مو في 0 خصها تعطيك واحد. صافي، بحال اللي كدير جوج في لامدا بلس 0 غادي تضربها في مو هي 0، شنو خصها تعطيك؟ خصها تعطيك واحد. دونك اوتوماتيكمون شحال هي لامدا؟ دونك واحد على جوج، هاني لقيت لامدا. و مو دونك غادي نعتمد 5 فوا لامدا، 5 لامدا بلس مو فوا 2 دونك بلس 2 مو خصها تعطيك 4. الوغ بويسكو لامدا شحال هي لامدا؟ هي واحد على جوج، دونك كترجع 5 على جوج زائد جوج مو كتساوي 4. بطبيعة الحال جوج مو كتساوي 4،
4 ناقص 5 على 2. بطبيعة الحال 4 ناقص 5 على 2 هي 3 على 2. Ça veut dire mu كتساوي 3 sur 4. Alors هاني لقيت لاندا ولقيت مي. دابا غادي نعوض لاندا 1 demi وغادي نعوض مي 3 على 4. إذا إلا لاحظتوا معايا مزيان الفيكتور ديالي الأولى هي 1 4 الفيكتور الثانية 2 5 وهاد الفيكتور 0 2. الوغ استطعت بأنني نكتب هاد الفيكتور هادي اللي هي 1 4 على هاد الشكل هذا على شكل 1 على 2 فوا 2 5 هاد الفيكتور هادي بلس 3 sur 4 فوا هاد الفيكتور 0 2. الوغ شنو كتسمى 1 4 كتسمى اون كومبينيزون لينيير ديال من ديال لي فيكتور 2 5 و 0 2. دونك 1 4 est une combinaison linéaire de 2 5 هاد الفيكتور الاولى والفيكتور الثانيه 0 2. مي فيت اتونسيون واحد الحاجه هاد 1 على 2 سافو دير لاندا 3 على 4 مي ماشي بالضروره يكونوا اونيك يقدروا يكونوا اونيك يقدروا يكونوا نو. مثلا نقدر نعطيك انا مثال اخر غادي ناخذ شي فيكتور وغادي ناخذ هاد لي فيكتور هادي وغادي نلقى مثلا دو فاسون ديال داك ليكريتور ديال كومبينيزون لينيير. يعني ماشي بالضروره نلقى اون سول فاسون. يعني هاد لي كوفيسيون ماشي يقدر يكونوا غير وحدين. مثلا لقيت 1 على 2 وهنا 3 على 4 يكونوا اونيك. تقدر تكون عندك دوطخ فاسون ديال ليكريتور. نعطيو مثلا اكزومبل باش نفهم. شوفوا معايا هاد المثال. خديت الفيكتور ديالي هي 1 2. الوغ شوف معايا مزيان الا شفتوا لاحظت كتبت جوج طرق في هاد لا كومبينيزون لينيير. خدت الفيكتور 1 1 0 1 1 0. الوغ شوفوا بالنسبه للحاله الاولى 1 2 كتساوي 1 فوا 1 1 زائد 1 فوا 0 1 فوا بلس 0 فوا 1 0. دونك راها صحيحه. هانتوما 1 في 1 1 1 في 0 0 0 في 1 1 دونك كتعطي 1 1 في 1 1 1 في 1 1 0 في 0 0 دونك كتعطي جوج. دونك راها صحيحه. كذلك المثال الثاني 1 2 كتساوي 3 1 1 بلس موان 1 0 1 بلس موان 2 1 0 دونك راه النتيجه هنا صحيحه. يعني هاد لي سكالير هادو هما لي سكالير شفتو ما راهمش اونيك صافي. يعني 1 2 كتسمى اون كومبينيزون لينيير ديال هاد لي فيكتور بثلاثه. سي اون كومبينيزون لينيير ديال 1 1 0 1 1 0. مي كتبت دو فاسون ديال هاد لا كومبينيزون لينيير دو فاسون. دونك هاد لي سكالير ماشي بالضروره يكونوا او. مانتونو الان بعد ما درنا هاد الرابيل ديال كومبينيزون لينيير غادي نتعرفوا على لا ديفينيسيون ديال فامي لي. غادي ناخذ مثال. جو برون باغ اكزومبل مانتونو R à la puissance 3 donc R3 مالو est un R espace vectoriel. مزيان طبيعة الحال فيه لا لوا انترن ولا لوا اكسترن. لا لوا انترن كنعرفو x y z هذا ان فيكتور ديال R3 بلس ان اوتر فيكتور x بريم y بريم z بريم. شنو كتعطيك؟ كتعطيك x بلس x بريم y بلس y بريم z بلس z بريم. بالنسبه للوا اكسترن الا خديت لاندا ان سكالير كي ابارتي ا ار لاندا فوا الفيكتور اكس واي زد. شنو كتعطيك؟ لاندا اكس لاندا واي لاندا زد. هادشي كنا ديجا شفناه. غادي ناخذ واحد باش نتعرف على الفاميلي. غادي ناخذ ثلاثه ديال لي فيكتور من ار 3. دونك مثلا غناخذ الفيكتور 1 2 4. إذا لاحظتوا معايا مزيان هاد الفيكتور هادي كتساوي 1 هذا هو سكالير 1 1 1 بلس 2 0 1 demi 3 sur 2. الوغ إلا شفتو دابا هادشي دونك راه كوريكت. هيا 1 في 1 1 2 في 0 0 دونك كتعطي 1 1 في 1 1 2 في 1 على 2 1 1 والواحد دونك 2 1 في 1 1 2 في 3 على 2 3 دونك كتعطي 4. دونك النتيجه صح. الوغ إلا لاحظتوا معايا مزيان هاد الفيكتور هادي كتبتها على شكل سي اون كومبينيزون لينيير ديال الفيكتور هادي وهاد الفيكتور هادي. مزيان. الوغ شوفوا معايا مزيان استطعت انني نكتب هاد الفيكتور على شكل كومبينيزون لينيير ديال دو فيكتور هادو بجوج. الوغ كنقولوا في هاد الحاله هادي بلي هاد الفيكتور هادي الاولى وهاد الفيكتور هادي الثانيه وهاد الفيكتور الثالثه سي اون فامي لي. صافي سي اون فامي لي. ولا كنقولوا لينييرمون هاد لي 3 فيكتور ديبوندون.
الوغ شنو هي فاميلي؟ هي انني مثلا انا خديت 3 ديال لي فيكتور، الى انني استطعت نكتب واحد الفيكتور على شكل كومبينيزون لينيير ديال لي زوطخ فيكتور، دونك هاد لا فامي ولا هاد لي 3 فيكتور سي اون فامي ليي. الوغ شنو كنقول؟ كنقول بلي هاد الفيكتور هادي شحال فيها؟ كاينه الفيكتور الاولى 1 2 4، الفيكتور الثانيه 1 1 1، الفيكتور الثالثه 0 1 دومي 3 sur 2. مالا هادي؟ une famille liée. Une famille liée. Alors pourquoi une famille liée? Parce que أنني استطعت نكتب هاد الفيكتور هادي الأولى، ياك هاد الفيكتور الأولى كتبتها سو فورم كومبينيزون لينيير ديال هاد لي دو فيكتور. صافي؟ بما أنني كتبت هادي على شكل كومبينيزون لينيير ديال هاد لي دو فيكتور، دونك هاد لي 3 فيكتور كيكونوا واحد لا فامي لي مترابطين. une famille liée، يعني هذه مرتبطين بيناتهم. الوغ دابا حنا مثلا في التمارين تخيل معايا مزيان فين عندي المشكل. دابا انا ملي كيقول لك في التمرين بين بانها فامي لي، الوغ شنو الهدف ديالي؟ الهدف ديالي هو نكتب شي فيكتور على شكل كومبينيزون لينيير ديال لي زوطخ فيكتور، ولكن تخيلوا معايا مزيان، الا عطاوك واحد لا فامي فيها x1 x2 هادي فيكتور، x1 فيكتور x2 فيكتور الثانيه سير ما جو سي با x1 بزاف ديال لي فيكتور، سي ان بروبليم عندي. الا كانوا عندي بزاف ديال لي فيكتور، انا كيفاش غادي نلقى واحد الفيكتور غادي نلقاها ونكتبها على شكل كومبينيزون لينيير ديال لي زوطخ فيكتور على ان عندي بزاف ديال لي فيكتور؟ دونك هذا ان بروبليم، غادي يخلق لي واحد المشكل باسكو عندي بزاف ديال لي فيكتور وصعيب عليا باش نلقى واحد الفيكتور على شكل كومبينيزون لينيير ديال لي زوطخ فيكتور. هنا ساهل، علاش؟ باسكو انا خديت 3 ديال لي فيكتور. المشكل هو الا كانوا عندك بزاف ديال لي فيكتور شنو غدير؟ اذا انا دابا نشوفوا لا سوليسيون، شنو هو الحل؟ انا غنمسح هادشي، شوفوا معايا مزيان شنو غادي ندير باش نلقى لا سوليسيون. الوغ كنعرفوا لو سيميتريك ولا لوبوزي. الوغ شكون هو لو سيميتريك ديال 1 2 4 بوغ لاديسيون؟ لاديسيون شكون هي لاديسيون؟ هي لا لوا دو كومبوزيسيون انترن اللي كاينه في لونسومبل R3. طبيعه الحال لوبوزي ديال 1 2 4 هو ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3. الوغ كيسكو جو في مانتون؟ غادي ناجوتي هنايا، هانتوما عندي 1 2 4، je vais ajouter par exemple، انا غادي ناجوتي هنايا، ajouter plus moins 1 moins 2 moins 4. صافي؟ هنا شنو غترجع؟ 1 فوا 1 1 1 بلس 2 0 1 دومي 3 1 دومي بلس، بما انني اجوتيت هنا حتى انا غادي ناجوتي، دونك موان 1 موان 2 موان 4. الوغ هذا راه سي لوبوزي ديال هذا. بطبيعه الحال هذا لا سوم ديال الجمع ديال بجوج شنو كيعطيني؟ كيعطيني ليليمون نوتر بالنسبه لاديسيون. شكون هو ليليمون نوتر بوغ لاديسيون؟ بما اننا خدامين في R3 دونك ليليمون نوتر سي 0 0 0. هذا شنو كيتسمى؟ ليليمون نوتر ديال R3 بوغ لاديسيون. ولا كنعطيوه بحال هكا 0 R3. فهمتوا شنو هي الكتابه 0 R3؟ Ça veut dire que 0 R3 c'est l'élément neutre pour l'addition واللي هو اصلا 0 0 0. دونك هذا وهذا شنو كيعطيوها؟ كيعطيونا 0 0 0 ايكال. دونك شنو كتعطي؟ 1 1 1 بلس 2 فوا 0 1 دومي 3 1 sur 2. الوغ الا ستو عندي موان 1 موان 2 موان 4، شوفوا معايا مزيان هنايا، لامدا فوا اكس ايكغيك زد كتعطيك لامدا اكس لامدا ايكغيك لامدا زد. الوغ هاد لامدا كاينه لامدا يمكن لي نخرج لامدا برا. الوغ عندي هنا موان 1 موان 1 موان 1 غادي نخرج موان 1 برا، دونك بلس موان 1 شنو غتبقى؟ 1 2 4. وهاني استطعت نلقى الجواب. اذا شفتوا النتيجه اللي لقيناها؟ هكا خصنا، هذه هي النتيجه اللي توصلنا ليها. دونك هادو هما هاد لي 3 فيكتور وهادو هما لي سكالير. دونك النتيجه اللي عطاتنا 0 0 0 0 0 0 هو ليليمون نوتر ديال R3 بالنسبه لاديسيون، واللي نقدروا نرسموا له بحال هكا 0 غندير تحت R3. الوغ هاد لا فامي هادي اللي مكونه من هاد 3 ديال لي فيكتور، هادو 3 شنو كتسمى؟ اون فامي لي. دونك نديرو لا ديفينيسيون ديال لا فامي لي، فامي لي اي فامي ليبر.
Alors, soit un cas espace vectoriel, n appartient à n étoile, خديت واحد des vecteurs x1 jusqu'à xn, je سميتها une famille finie ديال les vecteurs. انا خديتها finie. Alors, فوقاش غادي نقولوا على هاد لا famille هادي x1 jusqu'à xn est une famille liée. Je dis liée, كنقولوا بلي عليها famille liée ولا linéairement dépendant. Linéairement dépendant. Alors, فوقاش si seulement si il لقيت des scalaires lambda 1 jusqu'à lambda n différents ديال 0 0 0 0. شنو المعنى ديالها؟ يعني نلقى دي سكالير يقدروا كاملين يكونوا كيخالفوا زيرو، ممكن نلقى شي وحدين فيهم كيساويو زيرو ولكن ماشي كاملين. صافي اتفقنا على هاد الحاله. دابا ملي كنقول هذا ديفيرون ديال هذا ماشي زعما خصهم كاملين يكونوا كيخالفوا زيرو، ممكن نلقى شي واحد فيهم كيساوي زيرو ولكن ما يكونوش كاملين كيساويو 0 0 0 0 0. صافي هذا هو المعنى ديال لامدا 1 جوسكا لامدا ان appartient à kn ولكن ما عاداش خرجت 0 0 0. صافي الوغ يقدر يكون فيهم عناصر كيساويو زيرو ولكن ماشي كاملين، بحيث هاد لا كومبينيزون لينيير هادي سي اون كومبينيزون لينيير شنو تعطينا الفيكتور نول. الوغ في التمارين باش نمونطريو فامي ليي شنو خصك تمونطري؟ خصك تمونطري بلي كاينه واحد لا كومبينيزون لينيير، ديال هاد لي فيكتور واللي كتساوي الفيكتور نول وهاد لي سكالير يكونوا ديفيرون ديال 0 0 0. يعني ماشي بالضروره يكونوا كاملين كيساويو زيرو، صافي ماشي بالضروره يكونوا زعما كاملين كيخالفوا زيرو، يقدروا يكونوا شي وحدين كيساويو زيرو ولكن ماشي كامل. دونك هذا هو المعنى ديال هاد الكتاب. مانتونو فوقاش كنقولوا على لا فامي ليبر؟ ليبر هو الكونترير ديال لي، كنقولوا عليها ليبر ولا لينييرمون انديبوندون. الوغ سي سولمون سي فوقاش الا كانت pour tout lambda 1 jusqu'à lambda n appartient à Kn, il y a quand la combinaison linéaire كتساوي le vecteur nul, ça veut dire que lambda 1 égale lambda 2 égale lambda n égale 0,2. يعني غادي تكون إلا هاد الكومبينيزون لينيير غتكون كتساوي الفيكتور نول في حالة وحدة، إلا كانوا هاد لي سكالير كلهم كيساويو لو زيرو. ألوغ في هاد الحالة هادي كنقول على لا فامي x1 x2 jusqu'à xn est une famille libre. دابا خديت واحد ليكزومبل ديال فامي اللي باش تفهموا هاد لا فامي هادي اللي فيها دو فيكتور واحد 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 0 1 2 3 2 سي اون فامي ليبر. بطبيعة الحال راني خدام في R3 في ليسباس فيكتوريال R3. الوغ باش تمونطريوها في فامي لي الا بغينا نمونطريوها بانها فامي ليبر عفوا شنو خصنا نمونطريو؟ الا كانت شاك كومبينيزون ديال هادي شاك كومبينيزون لينيير ديال هادي دو فيكتور كتعطيني الفيكتور نول، دونك لي سكالير راهم نول. Alors, غادي ناخذ واحد لامدا سي ان سكالير باسكو راني خدام في ار اس 3 ار اس 3 شنو قلنا ايت ان ار اسباس فيكتوريال، دونك لامدا ابارتيان ا ار. دونك لامدا في واحد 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 بلس ميو حتى هو ميو كينتمي ار 0 1 على 2 3 على 2 غادي نفترض كتساوي الفيكتور نول. شنو هي الفيكتور نول؟ هي 0 0 0. الوغ غادي نقلب على لامدا و ميو. صافي انا خصني نبرهن راه باش تكون فامي ليبر خصها تكون لامدا و ميو كيساويو زيرو. دابا انا شنو درت؟ افترضت بلي لامدا في هذا زائد ميو في هذا كيعطيني زيرو. جو شيرش كوا؟ جو شيرش لا فالور دو لامدا اي دو ميو. يلا لامدا في واحد لامدا زائد ميو فوا زيرو دونك سي زيرو. شنو كتساوي؟ زيرو. دونك لامدا ايكال صفر. شتي نمشيو ليكواسيون تاعي لامدا في واحد لامدا ميو مضروبه في واحد على جوج دونك واحد على جوج ميو شنو كتساوي؟ زيرو. ليكواسيون الثالثه لامدا في واحد لامدا 3 على جوج ميو هي بلس 3 على جوج ميو شنو كتساوي؟ زيرو. الوغ لامدا كتساوي زيرو خصها تكون حتى ميو كتساوي زيرو. ها هي لامدا عطيوها زيرو. الوغ شنو كنستنتج؟ ميو شحال كتساوي؟ زيرو. واحد على جوج فوا ميو كتساوي زيرو دونك ميو كتساوي زيرو. صافي ليكواسيون هذا زيرو هذا زيرو دونك هادي كلها زيرو. اذا شنو استنتجت؟ بلي لامدا كتساوي زيرو ميو كتساوي زيرو. الوغ بويسكو لامدا كتساوي زيرو ميو كتساوي زيرو دونك هاد لا فامي هادي كي دايره ليبر. صافي الوغ بطبيعة الحال كيلكو سوا. الوغ انا في الاول شنو افترضت بلي هادشي كله كيساوي 0 0 0 مونطريت بلي لامدا ايكال 0 ميو ايكال 0 سي دونك سي اون فامي ليبر. الوغ هذا فقط اكزومبل سامبل باش نفهموا كيفاش نتعاملوا مع لا فامي ليبر. دونك هكا كنكونوا ختمنا يعني هاد لا سيونس هادي شفنا فيها يعني لا ديفينيسيون ديال فامي ليي و اون فامي ليبر. ان شاء الله مازال المره الجايه غادي نشوفوا شنو هي فامي جينيراتريس وشنو هي لا باز. دونك نتلاقاو في لا فيديو الجاي ان شاء الله.